أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبحان الله. الذي خلق فسوى. سبحان الله. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سبحان الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. حكم. سبحان الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. سبحان الله. ونيسرك لليسرى. صدق الله العظيم. भाई सुभान अल्लाह, क्या कहने हैं, क्या